السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على التمثيل البارامتري للمستقيم دلتا. أولا خصنا نعرفوا التمثيل البارامتري الشكل ديالو. الشكل ديال التمثيل البارامتري هو x تساوي y تساوي z تساوي x y z أوميغا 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 زائد a في t زائد b في t زائد c في تي. وهذا هو التمثيل ديال المستقيم دلتا تيل كو تي ابارتيان دو ار. الوغ هنا غيطرحوا عندكم عدة تساؤلات من بينها شكون هو هاد اكس اوميغا و ايغريك اوميغا و زد اوميغا، وشكون هو هاد ا وشكون هو هاد بي وشكون هو سي. اذا هاد اكس هاد ثلاثة هادو لي كوردوني ديال المركز الفلكة اس اللي هو اوميغا اللي عندها اكس و ايغريك و زد، اكس اوميغا ايغريك اوميغا زد اوميغا. فاهمين ولا مفاهمينش؟ اذا بقى السؤال الثاني هو شكون ا بي و سي. اذا هاد ا و بي و سي عبارة عن ماذا؟ عبارة عن متجهة موجهة للمستقيم دي او بيان دلتا. فاهمين ولا مفاهمينش؟ اذا غنسميها مستقيم مثلا دي او بيان دلتا، ما عندنا حتى شي بروبليم. فاهمين؟ اذا شكون هما هاد لي نوت هادو ثلاثه؟ هما المركز ديال الفلكه. وشكون هو هاد ا و بي و سي؟ هما المتجهه الموجهه. اذا شنو هي المتجهه الموجهه؟ اذا هذا هو مستقيم، وهذا المستقيم لديه متجهه توجهه، وهذه المتجهه الموجهه رجعنا في الاصل هي متجهه قد تكون عموديه على المستوى، قد تلعب ايضا الدور ديال المنظميه. اذا ماشي مشكل. اذا هذا مستقيم دي توجهه واحد المتجهه كنرمزوا لها باش دي. اذا هاد اي تعتبر متجهه موجهه للمستقيم دي. باش نفهموا اكثر فاكثر ناخذوا ثلاثه ديال الامثله. فاهمين؟ اذا المثال الاول هو خاصنا نلقاو التمثيل البارامتري ديال واحد المستقيم دلتا مار من اوميغا والموجه بالمتجهه اي. اذا اول حاجه قبل ما نحط ليه التمثيل البارامتري خاصني نقول له فين هي المتجهه الموجهه وفين هي النقطه. لدينا ماذا؟ لدينا اي. ماذا نعرف عن اي؟ اللي هي 4 2 ناقص 3 متجهه مالها موجهه. متجهة موجهة لمن؟ للمستقيم مثلا نسموه لينا دلتا. اذا احنا عندنا المتجهه الموجهه ا و بي و سي، وهاد المتجهه الموجهه كنرمزوا لها ب اي اللي عندها ا وعندها بي و سي. الوغ كاستنتاج ان 4 هو ا وجوج هي بي وهذا هو سي. اذا احنا لقينا هادو. بقات خاصنا اوميغا. حنا عارفين ان المستقيم دلتا من اين يمر؟ يمر من النقطه اوميغا. نعلم أن دلتا مار أو يمر من النقطة ماذا؟ أوميغا. إذا لكان دلتا كيمر من النقطة أوميغا، هذا يعني أن أوميغا ينتمي لماذا؟ أوميغا ينتمي للمستقيم دلتا. وبالتالي التمثيل هو كالتالي: x تساوي y تساوي z تساوي x اوميغا و y اوميغا و z اوميغا. ها هما فينا هما واحد جوج ناقص واحد، واحد جوج ناقص واحد. رومبلاسيناهم على هاد لافورم، كيف هاد الشكل. زائد اش بقى خاصنا؟ بقى خاصنا ا بي و سي، وانا ديجا قلت لكم انه هي المتجهه الموجهه وذكرناها في التمرين. هي 4 جوج ناقص 3 دونك زائد 4 تي زائد 2 تي ناقص 3 تي. ما تنساوش تي تنتمي لار، وما تنساوش اهم حاجه لان التمثيل ديالنا ديال المستقيم دلتا. اذا كنظن المثال الاول باين. باش نوضحوا الامور اكثر اجي ناخذ مثال اخر. قال لك جبد لي التمثيل ديال المستقيم مثلا نسميوه دي ديال مار من ا. هاد المره ما عطانيش اوميغا، اذا غتكون ا هي المركز ديال الفلكه. مار من ا والموجه بالمتجهه اي. غادي نقول ليه نفس القضيه. لدينا، انا كنتمنى انكم ديروا بوز للفيديو وتخرجوا عاد ديروا تلقوا الفيديو باش تكملوا. فاهمين؟ الوغ لدينا اي اللي هو 5 ناقص 3 4 متجهات موجهة للمستقيم ماذا؟ دي. اذا احنا عندنا المتجهه الموجهه، وهذا يعني ان هذا هو ا وهذا هو بي وهذا هو سي. قد خاصنا النقطه اللي غنحطو هنا، وهاد النقطه قال لك مار من ا.
اذا هذا المركز ديال الفلك غالبا ما هذه النقطه هذه غالبا تيقول لك دلتا او دي مار من اوميغا، كيعطيها لي على هذه لا فورم هذه هي باش كنعرفها. اذا ونعلم ان او لدينا بحال دي مار منين؟ دي مار من وهذا يعني ماذا؟ هذا يعني ان ينتمي لدي، والتمثيل يصبح كالتالي إكغيك إزد. النقطة اللي عندي أنا بدل لي النقطة ما بقاتش أوميغا، دونك غنشدو اللي هي 2 7 3 غنحطوها هي الأولى، دائما النقطة هي الأولى. هي المتجهة الموجهة اللي هي 5 وناقص 3 و4 نحطوها هنا زائد 5 تي ناقص 3 تي زائد 4 تي، حيث التي تنتمي لماذا؟ إلى وهذا هو المستقيم دي. للتوضيح أكثر ديروا المثال 3 نفس الطريقة، بغينا تمثيل المستقيم دي ولكن مار من أوميغا وموجه بمتجهة أخرى. لدينا ماذا؟ إي اللي هو 0 2 ناقص 3 متجهات موجهة للمستقيم ماذا؟ دي، ونعلم أن دي مار منين؟ من أوميغا، ونعلم أن دي مار من أوميغا، وهذا يعني أن أوميغا ينتمي لدي. إذا التمثيل يصبح كالتالي: إزد تساوي كنشدو أوميغا اللي هي 3 ناقص 3 2 كنكتبوها هي الأولى زائد متجهة الموجهة 0 2 ناقص 3 يعني 0 تي 2 تي ناقص 3 تي، ومنساوش تي تنتمي إلى ماذا؟ إلى آر، وهذا هو المستقيم دي. ودمتم في رعاية الله، وإن شاء الله في الحصة المقبلة، وكنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، وشكرا.